سلام البنات، كنتمنىكم تكونوا كلكم بخير وعلى خير. اليوم ان شاء الله غادا نوجد معكم لي مادلين بمذاق ديال الحامض. كيجيو بنان وهشاش وفي نفس الوقت ما فيهمش المقادير بزاف وما كياخذوش لينا وقت بزاف، ساهلين التحضير ديالهم. المقادير ديالهم كنحتاج 125 غرام ديال الزبده دايبه، جوج بيضات بدرجه الحراره ديال المطبخ، 125 غرام ديال السكر سنيده، 125 غرام ديال الدقيق، معلقه صغيره ديال الخميره ديال الحلوى، معلقه صغيره ديال القشور ديال الحامض، معلقه صغيره ديال الفاني. كنحتاج قبيصه ديال الملحه. هنايا كناخذ واحد الزلافه اللي كندير فيها البيض. عندي هنايا جوج بيضات. البيض ما صغيرش، خاصهم يكون صغير بزاف. صافي هنايا كنطرب البيض بالطراب الكهربائي. صافي هنايا من يبان ليا البيض طرب واحد شويه، كنبدا كنزيد عليه سكر سنيده. كنزيد السكر وفي نفس الوقت كنكون نطرب البيض والسكر. صافي وكنزيد معلقه صغيره ديال الفاني. صافي وكنبقى نطرب هذا البيض، كنبقى نطربو مزيان، تقريبا كياخذ ليا واحد 10 دقائق. كنبقى نطربو واحد 10 دقائق حتى البيض كيتبدل ليه اللون ديالو، يعني من الصفر كيولي ابيض. صافي هذا هو اللون ديال الخليط اللي بغيت انا. بغيت الخليط يكون بحال هذا الشكل. هنايا كنزيد القشور ديال الحامض، واللي بغى يزيد عصير ديال الحامض يديرو، اللي بغى يدير حتى الليمون حتى هو، يعني يحك ليمونه ويدير العصير ديالها حتى هو كيجي زوين. صافي درت قبيصه ديال الملح، وهنايا كنبدا كنزيد في الدقيق. الدقيق طبيعه الحال يكون مغربل من قبل. هنايا اخر حاجه كنزيد معلقه صغيره ديال الخميره ديال الحلوى. صافي هنايا كنطرب. صافي كنبقى كنطرب حتى كيبان ليا الدقيق تجمع مزيان مع الخليط ديال البيض والسكر. صافي هنايا غادا نبدا نزيد في الزبده دايبه، 125 غرام ديال الزبده. ما تكونش سخونه، المهم تكون خايده درجه الحراره ديال المطبخ، حيت الا درناها سخونه غتخسر لينا العجين ديالنا. صافي كنبداو كنزيدو غير بشويه، حيت هاد الزبده ملي كنديروها في الاخر هي اللي كتخلي لينا لي مادلين يجيو رطبين ويجيو هشاش. صافي هنايا كنبقى نطرب في الخليط حتى كتبان ليا الزبده صافي تخلطات مع الخليط ديالي، يعني ما بقاتش باينه الزبده. هنايا كناخد سباتول ديال السيليكون وكنجمع الجناب ديال الزلافه باش ما يبقاش ليا الخليط في الزلافه كامله، يعني معمر الزلافه كامله. صافي وكنسد عليها وكنخليها ترتاح. على الاقل غتخليوها ترتاح واحد الساعه، يعني اقل مده هي ساعه. صافي هنايا غادا نسد عليها وغادا نوجد المول ديال لي مادلين. غندهنهم بشويه ديال الزبده دايبه كانت شاطت ليا من قبل. ندهنوهم مزيان، ندهنوهم كاملين وكنرشوهم بالدقيق باش لي مادلين ما يشدوش لينا من يطيبوا، ما يشدوش لينا في المول. حاولوا تدهنوا مزيان بالزبده وترشوهم مزيان بالدقيق.
صافي انا هنايا دهنتهم مزيان بالزبده. غادا نبدا نرش فيهم دقيق بحال هاد الشكل. المهم انا عمرتهم مزيان بالدقيق. صافي هنايا غادا ناخذ الخليط ديالي من بعد ما خليته ارتاح. من كيرتاح الخليط يعني كيتغير، فهمتوا؟ ما كيبقاش بحال الاول، كيشد في راسو. هنايا كناخذ معلقه هي اللي غنهز بها، تقريبا كناخذ معلقه كبيره، كنحطها في المول. صافي هنايا كنستمر في المول كامل حتى كنعمرو كامل. يعني حاولوا ما تكتروش الخليط في المول باش مني كطلع لي مادلين مني كيطلعوا ما يتشتوش ليكم. صافي ومن بعد غندخلهم الفران على درجة الحرارة 180. ما كياخذوش الوقت بزاف باش كيطيبوا، تقريبا واحد 10 دقائق. كنشعل عليهم الفوق والتحت 10 دقائق يكونوا واجدين. هنايا من بعد ما طابوا ليا لي مادلين جاو بحال هاد الشكل. انا رشيت عليهم واحد شويه ديال السكر كلاصي. نتمناهم يعجبوكم وتجربوهم، والسلام عليكم حتى الفيديو الجاي.